خواتاتي مساء الخير عليكم، جيسبر راكم ملاح. باسكو جو بونس با لازم نقول لكم اسكو راكم ملاح ولا ما راكوش ملاح، باسكو سيرتانمون ما راكوش ملاح. ما راناش كاع ملاح، باسكو حنتكلم على واحد لو سوجي اللي حزن كاع الجزائريين، لا في بلوغي تو لي زالجيريان. سي ان سوجي كي ا كوزي ان درام ناسيونال، يعني مأساة وطنية. سي ان سوجي اللي ما حبيتش نهضر عليه هنايا سور لو تا، باسكو شفت بلي لي زالجيريان كاع كانوا في ليموسيون، كانوا كاع يتباكاو، كانوا كاع يدينونسيو، كانوا كاع زعفانين. حبيت نصبر شويه او موان 24 اور باش نقدروا نديروا لاناليز، باش نقدروا نفهموا، باش نقدروا نتكلموا على البعد ماشي غير الانساني، البعد الاجتماعي، البعد السياسي، والبعد الاقتصادي تاع المأساة هذه. المأساة هذه تاع حكايه تاع العياش محجوبي. العياش محجوبي اللي مات في تويو في مسيله. العياش محجوبي اللي ما قدروش يسلكوه 5 ايام وما يحفروا باش يجبدوه ما قدروش. العياش محجوبي اللي كان دون ان اللي حكايته لا موبيليزي انورمون لي زالجيريان. العياش محجوبي اللي لحد الان مازال ما عرفناش كيفاش طاح في الثقبه هذه، ما عرفناش كيفاش طاح في الثقبه هذه، ولكن عرفنا بلي السلطات المعنيه ما قدرتش تسلكو. الوغ كي ساجي كومام كيكو شوز. انا باليش انا قصرت مع دي زيكسبير، قال لك اون اوغي بي اون 7 7 سوايع افيك دي بون زيكسبير، الناس اللي يعرفوا لي طرافو بوبليك ولا دي جيولوج ولا دي انجينيور اون جيني سيفيل، ب7 سوايع كانوا قادرين يسلكوه، باسكو كان دون ان توب، والتويو هذاك لو توب كان داخل الارض، il était pas 30 كيلومتر سو تير ولا ما على باليش. شفنا ثانيك باللي الناس لاحظوا يزون فيلمي يزون بري دي فوتو، ما كاين تاويل، الولايه ما جابت لهم تاويل، ما عندهم لي ماشين، حتى الشعب رقد تما، داروا لي طون تما، كاين اللي جاب البوكلا نتاعو، كاين اللي جاب الكاميون نتاعو، كاين جاب البالا تاعو. بون جو فو با ريفونيغ سور سي سوجي لا. سكو جو فو دير لحد الان ما على بالناش هو السبب تاع الموت تاع الانسان هذا. وانا كصحافي نورمالمون من حقنا نتسائلوا كيفاش العياش طاح، العياش كيفاش طاح في واش صرا، اسكو qu'est-ce qui s'est passé. On va pas se poser cette question parce que c'est pas le plus important. Acte de suicide ou l'acte de désespoir ou la simple accident, c'est pas ça le plus important. Qu'est-ce qui est le plus important? Le plus important nous العياشي c'est le symbole تاع l'Algérie oubliée. خلاص ما نقولش نهضروا على الجزائر العميقه، اليوم لازم نتكلموا على الجزائر المنسيه. الجزائر العياشي لو كان صارت هذه المأساة، انا نقولها الجزائري ونتحمل مسؤوليتي، لو كان صارت في مدينه من الشمال الجزائري والله العظيم بالك سلكوه في ميم با يوم ولا يومين. لو كان صارت في مدينه من لو نور دو الجيري الحكايه ما تكونش كاع هكذاك، باسكو الصحافه والضغط اكسيتيرا السلطات يروحوا تم يسلكوها. علاش صارت في مسيله؟ لانه مسيله منطقه منسيه. Les budgets qui sont donnés à l'Algérie, à ce coin de l'Algérie, ne sont pas aussi importants que les budgets du Nord. Les moyens qui sont donnés à ces régions de l'Algérie ne sont pas aussi importants que les régions du Nord. Pire encore, les wali qui sont envoyés dans ces régions-là, ce ne sont pas comme les wali du Nord. لازم نكسروا un tabou. أنا اليوم نتحمل مسؤوليتي، على بالكم باللي في وسط الولاد dans le milieu des wali. واش يقول لك؟ سي اون بونيسيون كيبعثك الجزائر لانتيريور دو بي ولا في الجنوب، سي اون بونيسيون معناتها عقوبه. اذا والي حطوه في بشار ولا في مسيله او في البيض ولا في الجنوب راهي عقوبه. بار كونت سي اون بروموسيون لو كان يحطوك في الشمال في وهران ولا في الجي اكسيتيرا. هاي لك الحقيقه تاع اليوم، انه الجزائر مقسومه على زوج، يا مور كاين حيط الجزر الجزائري، كاين واحد ça dépend de quel côté. إذا راك من الكوتي نور راك تعيش مليح، وإذا راك من الكوتي سود والانتيريور دو بي ما تعيش كاع مليح. عياشي فينالمون il a révélé les grandes inégalités. علاش دي grandes inégalités؟ Les wilayas comme wilaya Msila, elle n'a pas de moyens, parce que c'est une wilaya qui n'a pas d'importance aux yeux du pouvoir central. Les wilayas de l'intérieur du pays, on ne leur a pas accordé d'importance, parce que ce sont des Algériens de seconde zone. C'est une vérité qu'il faut le dire. الحلول شنو هي؟ حنا الناس غنخلعوا اليوم يضربوا مع الوالي. يا جماعه اسمع بلي الوالي اليوم في الجزائر ولات عندهم ان كرون بروبليم. صح الوالي عنده صلاحيات رئيس جمهوريه في المنطقه تاعو، ولكن الوالي في الجزائر ماشي هو يعين مدير التربيه، ماشي هو اللي يعين مدير الطاقه والمناجم، ماشي هو اللي يعين مدير العمل، ماشي هو اللي يعين. الوالي هذا الوالي كيجي هو بيروقراطي يحطوه في بوست ويعطوا له صلاحيات، ولكن كاع ليكيب تاعو ماشي هو اللي يخيرها، ليكيب تاعو يجيه كاع من الشمال. سي لو نور كي ديسيد، سي لو بوفوار سونترال في الجي، هو اللي دير ديريكتور، هو اللي دير ديريكتور تاع ليديكاسيون ولا تاع المناجم ولا ديريكتور دو لومبلوا ولا ديريكتور دو ليديكاسيون. و rien ne se décide en Algérie sans l'aval des autorités centrales.
المشكل تاع العياشي ما يكونش صرا لو كان نوتر بي نيتي با سونتراليزي. سي لو سونتراليزم اللي كلا بلادنا. لو كان شاك ولايه شاك ريجيون عطينا لها لي كومبيتونس، عطينا الصلاحيات باش هي تدخل المدخول تاعها، باش هي تستعمل الضرائب تاعها، باش تستعمل هي المال العام تاعها باش تطور روحها. لو كان ولايه كيما ولايه مسيره يكون عندها بوكلان، يكون عندها اكسيتيرا دي جيولو، يكون عندها دي، لو كان في لا ديريكسيون دي طرافو بوبليك واش كونبرون با سون برو والي وين كان لو ديريكتور دي طرافو بوبليك تاع ولايه تاع مسيره. سي لوي ليكسبير، هو نورمالمون يعرف لا ناتور دو تيران، هو اللي يقدر يقول باللي في 7 سوايع 8 سوايع نحفروا بهذه الطريقه ونجبدوا. ماشي الشعب يروح يجي يحفر، كل واحد حفر من جهته. ايماجينو كان صرا كليسمون تيران ولا كيش ما صرا، بالو كان مات بعيد الشرق بيان افون. سي ديجا ميراكل يقدر بالك يشد 5 ايام. دونك لو كان on a laissé, on a décentralisé notre pays et on a laissé نخبه في كل منطقه تستعمل النخبه تاعها، والوالي اللي ايلو ينتخبوه في المنطقه تاعو، والوالي يدي اللي يخدم لي موين بالمال العام بالضرائب، ولما يروحوا حتى لالجير pour les redistribuer de manière injuste. On ne sait d'ailleurs même pas comment sont redistribués les budgets et les impôts ou l'argent public qui sont tirés des richesses nationales comme les hydrocarbures. Comment ils sont redistribués à travers toutes les régions. Vous allez voir des surprises. Les wilayas de l'intérieur du pays, les wilayas du sud ne prennent pas beaucoup de budget. En plus, ce qui est encore plus grave, à cause de la centralisation, parce que tout se décide في Alger, tout se décide في العاصمة, tout se décide في الوزارات. كاين دي بروجي اللي ما ينداروش في الجزائر العميقة. لأنه علاش؟ لأنه واحد ديريكتور سنترال في الجزائر مازال ما عطاش لاكور تاعو، ويقعدوا لي لونتور بيروقراطيك اي لي لونتور ما على باليش بوليتيك، وكل واحد يسقسي في الاخر. سي كوا لا كونسيكونس؟ باللي لا ماجوريتي تاع لي بودجي تاع الولايات في المناطق الداخليه في الجزائر نو سون با كونسومي. كاين ولايات يصرفوا يا ربي 70% ولا 70%، يعني من 30 و 40%. هذا معدل وطني، المعدل الوطني بين 30 و 40% من لي بودجي تاع الولايات الداخليه نو سون با كونسومي. يعني دراهم يقعدوا في الخزينه وما يستعملوهمش على جال البيروقراطيه وعلى جال المركزيه، لو سونتراليزم. Autre leçon que nous apprenons la mort à l'Aïesh Mahjoubi, Allah yahmak, Allah yahmoun, on présente nos condoléances à la famille. C'est l'exclusion sociale. Et aujourd'hui, il y a une exclusion sociale de la jeunesse algérienne. La jeune algérienne, شوف مسلكناهم في البحر، ماتوا في البحر، ماتوا فوق الارض، لي زيمولاسيون لي سويسيد، وماتوا تحت الارض. سكي ان درام. لا جونيس الجيريان بيرسون لا كومبون، حتى واحد ما يفهمها. وزاره الشباب والرياضه ان نو سيغ غيان، وزاره الشباب ان نو في غيان. ما كاش، ما عندناش دي انستيتيوشن، ما عندناش هيئات كي فون لانترميديير بين لي اوتوريتي بوليتيك et la jeunesse algérienne. La jeunesse algérienne n'est pas représentée. La jeunesse algérienne elle est abandonnée à son sort. الخدمه ما كاش، النمو الاقتصادي ضعيف. L'onçage, c'est un mécanisme de corruption. On a expliqué qu'il n'a pas marché. Il n'y a pas beaucoup d'opportunités pour rester, pour travailler, pour s'épanouir dans son propre pays. Où il essaye de devenir délinquant, ou il a un zahar balak yislek. Ça, c'est une autre leçon. On doit absolument faire un débat national à la situation de la jeunesse algérienne. Moi, je propose des états généraux de la jeunesse. الشباب الجزائريين يديروا ملتقى وطني باش نصيبوا حلول. troisième هو البعد الثقافي. شنو البعد الثقافي؟ حنا الجزائريين خلاص ولفونا لو ديفيتيزم. À chaque problème, quand le jeune algérien مسكين est confronté à un problème, on ne croit plus en nous-mêmes. خلاص نروح ديريكتومون اش ما ندير في حياتي ولا جو سي با اكسيتيرا. يزيد en plus. l'Algérie profonde n'est pas suffisamment représentée في les médias تاعنا. تبعنا التغطيه الاعلاميه تبعناها بوكو بلوس في الفيسبوك، لي فيديو تاع الناس كبار الاعلام. ما كاين حتى قناه وطنيه ولا صحيفه راحت سور بلاص ودارت اون انكيت وفهمتنا علاش هذا الانسان طاح في هذا التوب وواش يصرالو. Donc là, je profite de cette tribune pour présenter mes condoléances à la famille de l'Aïechi et pour dire une chose. Le markazia, le centralisme ou les problèmes de sous-développement de notre pays s'expliquent par une mauvaise gestion. Les wali doivent être élus dans nos régions. وكان نحبوا نتهناو لازم نديروا لا ريجوناليزاسيون في بلادنا، نديروا دي كونسي ريجيونال، دي بوتي بارلمون، كل منطقه عندها برلمان تاعها صغير، ولما نديروا اسامبلي بوبولار تاع الولايه كي سيرفا ريان، دي فيريتابل زيلو، دي فيريتابل بروغرام دو ديفلوبمون، وشاك ريجيون نعطوا لها تدي لي موان، تدي حقها باش تطور بلادها. وهذاك النهار جو سوي سيغ بلي الحقره والجزائر العميقه تنسى. اونكور اون فوا ان سابيل بلو الجزائر الجزائر بروفوند، هذه الجزائر المنسيه. عياش الله يحمك. L'Algérie oubliée, ça doit cesser. Il faut que l'Algérie oubliée devienne une Algérie normale.
سمحوا لي اذا هضرت بزاف لا كرونيك هذو باسكو قلبي توجع بزاف كيما قال لكم، ولكن اون تروفي دي سوليسيون نتحكموا في المشاعر تاعنا ونصيبوا حلول. باسكو اليوم راهو صاير عياشي كومبيان دو عياشي واحد اخرين يقدروا يصراو على لافنير يفو ابسوليومون لي زيفيتي. لي حراق راهم يموتوا في البحر سي دي عياشي اوسي، الناس راهم يحرقوا في روحهم ولا يولوا دي ديلانكون باسكو ما لقاش خدمه، باسكو ما عندوش باش يوكل عائلته ولا ما يقدرش يتزوج، سي دي عياشي اوسي كيلكو بار. il faut que la maladie le syndrome de عياشي ما يقتلش لا جونيس تاعنا.